السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى يا ربي وانتم كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، المشتريات اللي كنت درت في اسواق سلام. كنت درت لكم فيديو جولة في اسواق سلام وقلت لكم راني غادي نوريكم المشتريات ديالي منه ان شاء الله. اليوم هاني جيت نوريكم شنو شريت من اسواق السلام، وراه دايرين تخفيضات يعني مهمة، وجايبين حويجات جداد زوينين. الصراحة انا فاش مشيت اسواق السلام عجبني داكشي اللي جايبين. نبداو على بركة الله. اول حاجة اللي هي هذه ديال الخبز، ديال ديري فيها شحال من حاجة تكون في الكوزينة. انا حيت عندي الكوزينة في البيض والكحل، وهذه فيها الكحل كما كتشوفوا، عجبتني بزاف. كتحل من هنا الا بغيت تحلها من هنايا، ها هي، ولا من هنا، يعني اللي بغيتي تقدر كاع تسدي هذه وتبداي تحلها من هنايا. ها هي. هذا راه هذا حديد، وهذا راه خشب كما كتشوفوا. هذه كانوا جايبين فيها جوج الانواع، جايبين هذه وجايبين وحده اخرى كانت بحالها، يعني ما مختلفة بحتى حاجة، بحالها غير هي ما فيهاش هذا الشيء، فيها غير الورد، فيها غير بحال هذا الورد هذا، هذا الورد هذا هو اللي فيها هنايا. صافي انا عجبتني هذه، وكانت دايرة 129، وديك الاخرى اللي قلت لكم simple وفيها غير دوك الوريدات هنايا كانت دايرة 99 درهم، وهذه 129. عجبتني، ثقيلة وزوينه، تحطي فيها اي حاجة يعني كتحتاجيها في الكوزينة، الخبز، المهم شي حاجة اللي عرفتيها ما غاديش تخسر لك وكتجبديها دائما. نديروها هنايا زوين وكيتسد، يعني كيتسد مزيان. كيف قلت لكم كانت دايرة 129 درهم. ندوزو لحاجة اخرى. هاد ال planche هادي ها نتوما ديال العود حتى هي، هادي راه معروفين دابا ولاو فين ما مشيتي كتلقايهم، فين تقدمي هكذا الطبيصلات ديالك، كديري فيهم الزيتون، ديري فيهم الزبدة، اي حاجة. انا نوريكم بحال دابا مثلا هادو بحال خديتهم هادو من كارفور، بحال هكذا تقدري ديري فيها 3، ممكن يجيو فيها قلت حتى 4، لا باش نشوف يجيو فيها 4، ممكن يجيو فيها 4. جاو مزاحمين شوية، ولكن المهم ها نتوما راه كتجي بحال ما هكذا، بحال هكذا كتجي زوينة. عندي حتى وحدين اخرين بحال هادو، ولكن عندي منهم غير جوج، قلت نشري لهم الثالث. عندي غير جوج دابا، 3 غيجيو زوينين. كتجي بحال ما هكذا كتقدمي فيها. عجبتني حتى هي. هذه كانت دايرة 39.95، قول لي 40 درهم. اللي كانت دايرة 40 درهم، وفيها بزاف الاشكال، فيها اللي فيهم الحفاري، كانوا دايرين 29 درهم، ولكن غير صغار. هذه كبيرة هي هذه. وعندي هادو حتى هما اللي زوينين، خديت منهم جوج، عجبوني الصراحة هادو. حتى هما حديد، هادو ماشي بلاستيك، حديد، وفيهم هكذا هاد الوريدات هادو زوينين. ها هما جوج كانوا دايرين 29 درهم، هادو 29 درهم اللي كانوا دايرين. هذا حتى هو كيتعلق، يعني اسواق السلام راه جابوا حويجات زوينين. هذا داير 15 درهم، كيتعلق غير ديكور وصافي، هذا غير ديكور. وهاد القريعات الزيت اللي كانوا صراحة هادو كانوا خاصيني، ها هما خديت منهم جوج، كانوا هادو دايرين 15 درهم. عجبوني وكيتسدوا مزيان، داكشي باش خديتهم كيتسدوا مزيان. فيهم هادي بحال ما هكذا وكتعاودي تسدي صافي، كدير فيهم زيت الزيتون. وباش عجبوني هادي راه ماشي، هادي راه مطبوعة في القرعة، مطبوعة ماشي زعما غير لاصقه. عرفتوا واش كتبان لكم، راها مطبوعة في القرعة. زوينين هادو، كانوا دايرين 15 درهم الوحدة اللي كانوا دايرين. خديت عاوتاني هادي في البيض، داية عجباتني الصراحة. هادي اصلا مشيت على قبلها، ها وليت خديت معايا هادشي. ها هي في البيض مكتوبة فيها انا kitchen والكوزينه. هادي انا خديتها وخديت معاها هادو باش نحطهم، قلت فيها غيجيو زوينين، جاو زوينين عجبوني هكذا بحال ما هكذا. هانتوما كيجيو بحال ما هكذا في الكوزينة يتحطوا، كيجيو زوين الديكور ديالهم. هادي كانت دايرة راه عود، هادي راه العود كانت دايرة 25 درهم اللي كانت دايرة. كيف قلت لكم راه عود وريحه العود عاطيه منها بحال ما هكذا، وتحط في الكوزينة حيت مكتوبة عليها kitchen. ندوزو لحاجة اخرى. هاد الطبيصلات هادو كنت شحال كنقلب عليهم، كانوا جابوهم في بيم وما خديتهمش، واحد الشكل كانوا جابوه في بيم وما خديتوش، ودابا منين شفتهم في اسواق السلام ما كانوش كثار، هادو بوحدهم اللي لقيت وخديتو. ما كانت شي خريجة ولا مع الوليدات ولا، زوينين فيهم 4 طبيصلات، كل كاس بالطبيصيل ديالو بال fourchette والموس والمعلقه، كيجيو بحال ما هكذا. غير هو ردوا بالكم، انا بحال دابا لقيت واحد ال fourchette في هاد الخضر ما كايناش، لقيتها زايدة في الصفر، لقيت جوج صفرين، ها نتوما شفتوا جوج صفرين، ما لقيتش الخضرة. صافي هادو كانوا دايرين 30 درهم، زوينين كيف قلت لكم. السفر الخريجه، خرجتي انت وليدات كديهم معاك، احسن ما دي شي حاجة وتهرس ليك. هادو زوينين، ولا la piscine، ولا هانتوما كما كتعرفوا ديو وليداتكم البحر. هادو عجبوني بزاف وخديتهم 30 درهم. خديت عاود هاد القطعة هادي ديال هما دايرين لها هنايا، هانتوما دايرين لها البصله وانا نيت بغيتها البصله حيت عندي ديال الضو، ومنين كنجبد ديال الضو كنبقى يعني خصك تجبديها وتركبيها في الضو. قلت هادي ساهله دغيا، كتحطي البصله ديالك هنايا وكتبقاي تقطعي فيها، كتنزل عليها بحال ما هكذا، كتبقاي دير لها هكذا، ولكن راه والو ما كدير حتى حاجة، غير تخربيق والو. كتبقى البصله غير كتلعب هنايا، كنحطها كاع هنايا فوق الرخامه ونبقى ندير لها هكا هكا هكا، مع العلم ان هذا راه كيبان ماضي، ولكن راه ما درت يعني جربتها هذه راه ما زويناش، خديتها ب 20 درهم ولكن راه ما زويناش، ما صدقاتش يعني، غير غتضيعوا فيها وصافي، ما صدقاتش. هكذا هادو هنايا، هادي تاع الخشب راكم عارفين دابا مع ما كنبغيش ندير معالق الاخرين، خصك ديري دائما الخشب. خديت هادي عندي شي وحدين وزدت هادي زوينة، هادي كانت دايرة 8 دراهم، اللي كانت دايرة يمكن 8 دراهم، 8 ولا ما عرفت 9، المهم في هاد الحدود. وهادي صفايه كان عندي انا ديال بلاستيك، ولكن قلت ناخذ هادي اللي هكذا inox حسن نتاع لاماكوم، هادي زوينة خديتها بشي 7 دراهم، هادي باش خديتها 7 دراهم 95، قلت 8 دراهم. وعاود هاد الصفايه ما عنديش هادي صغيرة، عندي الكبار، هادي جاتني صغيرة هكذا و pratique الكوزينات دغيا جبتيها، كانت دايرة 6 دراهم، هادي 6 دراهم وخديتها في البيض. وهذه حتى هي شبيكه خديتها ب 15 درهم، وباش عجباتني هنا حديد، يعني الا درتي فيها صفيتي فيها شي حاجة اللي سخونة يعني ما غاديش تخافي منها، حديد هذه. ما لقيتهاش في الابيض، لقيتها غير في هذا اللون وفي واحد الخضيضر، صافي وليت خديتها في هذا اللون هذا 15 درهم صافي. وخديت هادو اللي خديت هكذا الغرس، ولا خديت منهم هانتوما كما تشوفوا، خديت منهم 4. نوريكم علاش خديتهم انا، خديت منهم ماشي 4، 5، كنت باقي غادي نزيد ان شاء الله. هانتوما هادو انا خديتهم على قبل هذا، ما عرفتش واش غيبان لكم هنايا، على قبل هذا بغيت نحطو هنايا، غادي نصاوب ليه بلاصة ديالو. خديتو في هذا اللون في الاحمر، وخديتو في الصفر، ها هو في الصفر. المهم تيدار التراب وغادي يجي بحال ما هكذا في الصفر. وفي هذا ال rose هذا، ها هو في هذا ال rose، في ال rose جاو زوينين الصراحة، عجبوني حيت خديتهم في هذا ديالهم. ولكن كما كتعرفوا خصنا هذا راه غير ما عرفتش نتوما شفتوا، خصها شي حاجة فين توسع، داكشي باش خديت لها هادو. ان شاء الله غادي نصاوبهم فيهم. خديت 5 لانني باقي غادي نقدر نزيد شي 2 اخرين. صافي كان هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يا ربي يعجبكم المشتريات. واللي كان باقي بغى شي حاجة يمشي، راه باقي التخفيضات اللي كاينين في اسواق السلام. وشكرا لكم بزاف. لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش يشارك فيها ويفعل الجرس باش يتصل بكل جديد، وما تنساوش ال like وتبارطاجيو مع الاصدقاء الى عجبكم بطبيعة الحال الفيديو. شكرا لكم والى اللقاء.